هو أول شيء هو important defense respiratory يعني reflex mechanism for protection of the airways. يعني هو مثل ما يعني هو protective mechanism. الهدف من عندها انه اذا كان انا عندي يعني tiny particles بالريسبيراتوري سيستم، اذا كان انا عندي over production of the mucus during مثلا inflammation او اي شيء، هذا without cuff ممكن يسد لي انا المجاري يعني التنفسيه. فلازم اكو فد ميكانيزم يطلع بها اذا اني يعني foreign particle او excess mucus. طبعا هو مو الكف مو الوحيد، هو السيلياري موفمنت ايضا الساعده، بس فهو بالاساس هو بروتكتيف ميكانيزم. هاي الشغله اذا هي فد شيء طبيعي ناتشرالي يعني لازم يكون موجود عندنا يعني الكف، فهو مو اتس نوت ا ديزيز. ولذلك نقول لك بانه الكف اتس نوت ا ديزيز، هو مو مرض ترى، هو بالاصل بروتكتيف ميكانيزم طبيعيه احنا نحتاجها، بس هو يعني ايضا at the same times it's symptoms for different disease. يعني احنا هنا ماكو disease اسمه كف، لا اكو different diseases ممكن السيمتومز واحد من عندها يكون كف. مثلا الفيرال upper respiratory tract infection كان يكون كمان cold، او عندي انا مثلا التهاب جيوب acute bacterial sinusitis، او جزء عندي pertussis، او جزء عندي acute bronchitis، او جزء عندي allergic rhinitis، جزء عندي COPD، جزء عندي نيومونيا، جزء عندي دا استنشق فد شيء irritant، جزء عندي heart failure، يجوز عندي اسمه، يجوز عندي جيرد. اوكي، يعني هواي اكو يعني يجوز انا دا استنشق فد شيء irritant. فاذا هاي نقطه جدا مهمه، هو مو ديزيز، هو symptoms for another diseases. وذاتس واي اهم شيء بالتريتمنت انه انت تحاول تعرف هو شنو السبب. يعني حتى يعني هي الفكره مو انه هذا كف شنو ادويه الكف اللي انطيه، لا، الفكره انه هو هذا الكف ليش اصلا موجود، يعني من خلاله انا راح اقدر اصلا اعالج المشكله الرئيسيه او افهم الطبيعه. جزء هو سيلف ليميتنج، جزء ما احتاج اعطي، جزء هو كرونيك لازم انطي علاج. فلازم احنا نعرف مصدر الكف وشنو سببه قبل لا نحاول نتخذ قرار علاجي. طلاب هو الكف ريفلكس هذا هو بي 3 امبورتنت يعني خلينا نقول كومبوننت. اول شيء انا هنا عندي كف ريسبتر. هو شنو مقصود بها الكف ريسبترز؟ هي عباره عن different type of receptor، يعني مختلفه مو شيء واحد. هذه sensitive to the mechanical and chemical stimulation. من هاي ريسبتر الكف ريسبتر بالريسبيراتوري سيستم يصير بها stimulation. It will activate the afferent nerve. هاي الافرنت نيرف وين تروح؟ تروح للكف سنتر بالبرين، والكف سنتر يعطي ايعاز للافرنت نيرف بحيث تقلص لي الانتركوستال ماسل، الدايفرام، اللارينكس، وتسوي هاي البروسيس مال الكف. فاذا هو 3 كومبوننت، هو الكف ريسبتور بالريسبيراتوري سيستم، وافرنت نيرف يودي لي الانفورميشن تو ذا كف سنتر تو ذا برين، وبعدين عندي الافرنت نيرف اللي هي تاخذ الايعاز من الكف سنتر الى السكيليتال ماسل اللي تنفذ الكف. وبالتالي انا ايزلي اقدر اقول انه يعني هسه من راح اقسم الادويه راح تشوفوا شلون اكو سنترال رياكتنج وبريفرال رياكتيف، يعني كف ميديكيشن. رايت اواي خلينا نروح للكف ميديكيشن. طلاب كلش مهم انه انت تعرف هاي المصطلحات لان هي بتتعلق بالكف. شنو معنات انتيتوسيف او انتايتوسيف؟ شنو معنات اكسبكترنت؟ شنو معنات ميوكوليتكس؟ وشنو معنات ديمالسنت؟ هذني التيرمز كومنلي يعني تتعاقب. طبعا اكسبكترنت لها اسم اخر اللي هي بروتوسيف، هاي مو انتيتوسيف، هاي بروتوسيف، بس احنا كومنلي نصيحها ايضا اكسبكترنت. فذن المصطلحات لازم انت تعرف المعنى مالتها، وان شاء الله راح تعرف عليهم خلال المحاضره. نبلش بالتيرم الاول اللي هو الانتيتوسيف. طلاب انتيتوسيف هو من اسمه، هو توسيف يعني كف، انتيتوسيف هو مضاد للكف. واذا هي drugs that used for cuff suppression. هاي البروسيس مال الكف يصير لها inhibition، يعني ما تصير هاي الكف ريفلكس يعني ينمنع بواسطه الانتيتوسيف.
وبالتالي يعني خل اقسمها ايضا تقسيم اخر. اكو ادويه هي ابروفد از انتيتوسيف، يعني هي اصلا استخدامها الرئيسي واحنا نعرفها از انتيتوسيف. اكو ادويه لا، انه هي احنا نعطيها غير انديكيشن بس هي ايضا عندها انتيتوسيف اكتيفيتي. واكو ادويه لا اصلا هي مو ادويه هي مواد اخرى بس ايضا عندها بوسيبل، يعني عندها بوتنشال انتيتوسيف اكتيفيتي. احنا طبعا اللي يهمنا هو الاول اللي هي الادويه اللي ابروفد از انتيتوسيف. الانتيتوسيف مثل ما شفنا بالكومبوننت قلنا هو ريسبيراتوري العفو كف ريسبتور وافرنت نيرف ويروح لل كف سنتر بالبرين وبعدين افرنت. فاكو ادويه تشتغل سنترالي، يعني تشتغل على الكف سنتر بالبرين، هاي نصيحها سنترالي اكتنج انتيتوسيف، واللي هي طبعا من ضمنها الاوبيويد، الكوداين، الهيدروكودون، المورفين، هذني كلها ادويه اوبيويد وتشتغل على الريسبيراتوري سنتر وترفع الثريشولد مال الاريتيشن، يعني يعني تحتاج ماتش اريتيشن حتى يصير الكف، فهاي ترفع الثريشولد. كلهم طبعا ذن السنترال اكتين. اكو عندي نون اوبيويد مثلا الدكسوميثورفان، البيوتاميريد، هذني ادويه يعني صديقات الاوبيويد بس ما نقدر نسميها اوبيويد. طبعا لان تشتغل على ديفرنت ريسبتور وشويه هم عندها اوبيويد اكتيفيتي. اكو قسم نوبات السحوله اصلا اوبيويد، يعني مثلا الدكسوميثورفان يشتغل على النمدا ريسبتور، شويه على السيروتونين، يجوز شويه على هم شويه كلش على الاوبيويد، بس هو ان جنرال يعني ما نقدر نعتبرها اوبيويد، يعني هذا الشيء اللي اشوفه اصح. هذني ايضا سنترال اكتنج انتايتوسيف. والكلاس الثالث من السنترال اكتنج انتيتوسيف هو الفيرست جنريشن انتي هيستامين. الفيرست جنريشن انتي هيستامين هي ايضا سنترالي اكتنج انتيتوسيف. هذني كلهن يسوون كف سبريشن. المن نستخدمهن طبعا نستخدمهن لل دراي كف، يعني الكحل الجاف، لان هي يعني تمنع الكف ريفلكس interfere with the process of the كف ريفلكس. اكو ادويه اللي هي هم كف سبرسنت بس ما تشتغل على الريسبيراتوري، ما تشتغل على يعني الكف سنتر ان ذا برين، لا تشتغل لوكالي على النيرف بالبريفريز وتشتغل على الكف ريسبتور. هذا اللي نسميهم بريفرالي اكتنج انتيتوسيف. طبعا عندي يعني هاتش اكزامبل البنزوناتيت، الليفودروبروبيزين، الموجستين، الجويفيناسين. هذني ادويه مثلا هذا البنزوناتيت هذا اللوكال انستيتيك، يعني هو لوكال اصلا لوكال انستيتيك، يعني يشتغل على العفو على يعني يقلل السنسيتيف مال البريفرال نيرف للاريتيشن بالريسبيراتوري سيستم، يعني يشتغل بريفرالي. الليفودروبروبيزين والموجستين يعني يشتغل ايضا يقلل الحساسيه مال الافرنت نيرف، يعني يشتغل اعتقد يشتغل على البوتاسيوم سنسيتيف اي تي بي شانل. هذا is not fully understood الميكانيزم. سوري. اي قد تساءل تقول الجوينفيناسين ليش من ضمن عندهن؟ يعني هو مو اكسبكتورنت، يعني هو امك اكسبكتورنت بس ايضا هو عنده مايلد انتيتوسيف اكتيفيتي، مايلد فيش خليته وياهن، يعني حتى اقول لك بهاي المعلومه. اذروايز الفوقانيات ان ثلاثه عندنا بريفرالي اكتنج انتيتوسيف كود هنا ما موجودات بالصيدليات العراقيه، هذا لا يعني انه ماكو ادويه تشتغل بريفرالي. يعني هسه هذا البنزوناتيت موجود بالولايات المتحده الامريكيه، موجود هو معروف يعني. اشروا على ادويه العفو ابروفد فور انذر انديكيشن بس هي عندها انتيتوسيف اكشن. ممكن ناخذ اكزامبل مثلا الاميتريبتيلين اللي هو انتي كولينرجيك. انا قلت لك الانتي هيستامين الدايفين هيدرامين قلت لك هو سنترالي اكتنج انتيتوسيف. ليش؟ انه هو عنده انتي كولينرجيك. الاميتريبتيلين ايضا عنده انتي كولينرجيك، فالانتي كولينرجيك العفو الاميتريبتيلين ايضا يقلل عندي القح، بس هو انا ما انطي للقح، انا انطي فور انذر انديكيشن، يعني هو انتي ديبريسنت. الباكلوفين اللي يستخدم بالمصل سبازم مثلا فور اكزامبل الاثيروسكلروسيس ايضا يشتغل على الجابا ريسبتور، ايضا عنده انتيتوسيف اكتيفيتي بس انا ما استخدمه. ايفن التايتروبيوم اوكي الدواء مال الاسم المعروف
هذني ادويه ما انطيهن اني كاز انتيتوسيف، بس هي عندها انتيتوسيف اكتيفيتي. الثيرد كلاس هو هسه انا عندي هاي مثلا عندي مواد هي اصلا مو ادويه، الثيوبرومين الموجود بالشوكليت والكاكاو وهذا ماده مو دواء اصلا، ولكن هو يعني عنده انتيتوسيف اكتيفيتي، يجوز فد يوم يعني يحوروه او يستخلصوه ويستخدموه كدواء قحه. هسه خلينا نروح على الادويه اللي بيها يعني كوداين. احنا ايش عندنا؟ هرجع واكرر هاي السلايدات قديمه يعني من 2018، فما تعكس العفو الادويه الحاليه يعني. كان عندي انا بذاك الوقت ان البولموكودين، التوسيرام، السيمو، التوسيفان، هذني بيهن كوداين. هذا البولموكودين طبعا هذا يعني الاكثر تركيز، يعني كان بوقته اكثر دواء، يمكن او اعتقد لا زال اكثر دواء هو بتركيز الكوداين، لان ال10 ملغ بيها، ال10 ملغ العفو ال5 ملغ بها 10 كوداين، ال5 ملغ بها 10 كوداين، فهو واحد من اكثر التراكيز اللي موجوده عندنا بالكوداين. طبعا كوداين طلاب اذا شويه نحكي عليه، هو اوبيويد طبعا اكيد، يعني هو اوبيويد، ويستخدم طبعا استخدامات الاوبيويد يعني هوايه، يعني for pain، يعني for pain for cough، ايضا even بالدياريا، يعني اكو هواي استخدامات لل هذه. ولكن انا يعني بحدود الانتيتوسيف دوز مال الكوداين، يعني اقدر اقول انه الكوداين اكثر شيء يسبب لي نوزيا وفوميتنج، يعني شويه ياثر لي على الجي اي تي وكونستيبيشن، معروف انه الاوبيود اصلا يسوي كونستيبيشن، ونوبات المريض يعني يدوخ وينعس. فهاي الموست كومن دوز العفو موست كومن سايد افكتس بالدوزات اللي نستخدمها از انتيتوسيف. انت طبعا من تصعد لا يصير عندك سيريس سايد افكتس، يعني توصل الى اخطر شيء. شنو هو يعني بالكوداين؟ هو الريسبيراتوري ديبرشن، هذا في فيتال، او عندي انا ريسك اوف اوبيويد ادكشن وابيوز ومسيوز بالكوداين من تبي تصعد بالدوزز. فان جنرال الكوداين طلاب هو يحمل، هو اوبيويد وبكل سايد افكتس مال اوبيويد، بس بالدوزات اللي استخدمها از انتيتوسيف انا اقدر القى عندي شغلات بسيطه مال جي اي تي، نوزيا ووميتنج وكونستيبيشن، وبشويه المريض يدوخ يعني سيديشن وسي ان اس. اما طبعا الليثيال دوز مالته هو من نص الى 1 غرام، واذا تصعد بالدوزات اكثر واكثر انا اخاف اكثر شيء من الادكشن والابيوز والمستيوز، وايضا اخاف من الريسبيراتوري ديبرشن. شنو هي الكونديشنز اللي انا يعني شويه اتحذر من اكو كوداين بالموضوع؟ اكيد انا اتحذر، هو قلنا يسوي لي ريسبيراتوري ديبرشن، فانا شو وقت اخاف من انه السيفير فورم مال ريسبيراتوري ديز مثل اسمه سي او بي دي، هو اصلا عنده مشكله بالتنفس، فمن انطي كوداين شويه اتحذر من الريسبيراتوري ديبرشن. ايضا اخاف من الشخص اللي عنده قابليه على الادكشن اللي هو بالاخير اوبيويد. يعني هاي بصوره عامه شيء بسيط عن الكوشنز والسايد افكتس اوف كوداين. وقلنا هو يستخدم للدراي كف. هاي طبعا الكومبوننت مال البولموكودين، شوفنا قلنا كله 5 ملغ يحتوي على 10 ملغ اوف كوداين فوسفيت. طبعا هو اكو انذر كومبوننت الجليسرال جويكوليت. من يعرف الاسم الداخلي الجليسرال جويكوليت طلاب؟ جاوبنا. جريت الجويفيناسين هو نفسه الجليسرال جويكوليت، فخاف يعني يصير عندك كونفيوجن. فهذا يعني جليسرال جويكوليت. كلورامفينرامين هو انتي هيستامين. الفينولفرين هو طبعا اكيد يعني الفا بلوك اجونست، يعني يسوي لي يعني تو فايت ذا كونجستشن. يعني هسه لو تجي انت تباوع على هاي الكومبينيشن، شوف هسه هذا خلينا نقول اكثر شيء موستلي اكسبكتورنت، هذا يعني ايضا يعني شويه انتيتوسيف لانه هو باعتباره انتي هيستامين ويقلل لي ريسبيراتوري سكريشن. الفينولفرين كونجستشن، كوداين مالكف، الفيتامين سي، يعني هو واحده من النظريات تقول ممكن فايت ذا كومن كول، ايفن هو ما ثابت.
قبل لا أعلّق على هاي الcombination بعدين راح أسألكم سؤال إنه هل هالcombination منطقية والّا لأ؟ خلينا نروح على another drug اللي هو الSIMO. هذا أعتقد ما موجود، بس خلينا نعوف إن ما موجود هسه حاليًا. هذا الToseram. شوف الToseram ال الcomponent مالته هذا ال10 ملغرام. طبعًا ما أعرف إيش دا يصير. الToseram ال10 ملغرام مالته التوسترام العفو ال10 ملغرام بيها 8 كوداين، بينما إذا تذكر البولموكودين كان ال5 يعني نص هاي الكمية بيها 10. البولموكودين بيه أدوية هواية أكثر، وكالعادة نفس الفكرة. الإفيدرين هذا طبعًا ما عدا مضاد للاحتقان هو يسوي لي يعني هذا يعني بيتا ريسبتور أجونست، فيسوي لي برونكو دايليشن إذا المريض مختنق. فينالفرين حتى يفتح الخشم مال congestion، وهذا أنتي هيستامين، وهذا كوداين فور كف. هذا التوسيفان اللي هو نفس التوسيرام، بس هذا كان شراب مصري ما أعرف إذا بعد موجود أو لا. هذا التوسيفين وذ كوداين، هذا كان دواء أردني. شوف هنا الكومبوننت نفس الفكرة، ما أعرف إيش يصير بالإعلانات. يعني خلينا نروح على هسه هذا استعرضنا لكم بصورة يعني بسيطة الأدوية اللي بيها كوداين، بس أنت لو تشوف هو ما كان موجود وحده، كان موجود ويا مواد أخرى يعني. هسه هنا خليني أرجع أسألك سؤال. هل تتوقع هل من المنطقي إنه أني أنطي expectorant أو antitussive at the same، وإذا منطقي ليش هاي الأدوية موجودة أصلًا؟ لا أو لحظة لا تجاوب، خلينا ناخذ الexpectorant حتى أسمع رأيكم. طبعًا إحنا حكينا اليوم كان يوم على الكوداين، بس هو الكوداين عندنا بالعراق ما موجود يعني ألون، هو موجود يعني بشرابات يعني مختلفة، بس هو مو وحده يعني يخلوا لك وياه decongestant العفو أنتي هيستامين وهكذا. خلينا نروح على اكو عندي النون ناركوتيك اوبيويد، او قلنا اصلا نون اوبيويد كونتيننج ميديشن انتي توسيف. هنا عندي البيوتاميريت السينكود شراب كان منتشر هواي بالصيدليات العراقيه، يمكن صار له سنتين ثلاثه يمكن مقطوع، بس هي لانه سلايدات قديمه. هذا الدواء هو يعني مو اوبيويد، بس هو ايضا سنترالي اكتنج ميديسن تو سبريس ذا كف. كان اسمه سينكود، موجود عنده هاي شراب، وهذه قطرات البيوتاميريت. هذا كان شراب اردني، وذاك كان الاصلي مال نوفارتس. أي. أي. هسه نجي على الدكسترو ميثورفان. طلع الدكسترو ميثورفان هو يعني كستراكشرال ريليتد تو ذا اوبيويد، بس هو بالحقيقه مو اوبيويد، يعني شغله على الميو ريسبتر كلش ويك. هو اكثر شيء يشتغل على النمده ريسبتر، يشتغل على يعني يسموه اوبيويد لايك، يعني خلينا نقول هيك شيء، بس هو مو بيورلي اوبيويد. وطبعا هو المارجنال سيفتي مالته هذا هوايه احسن من الكوداين، لانه اصلا مو كلش اوبيويد يعني. ف فبالعاده انا يعني السايد افكتس مالته بحدود الانتي توسيف دوزز يعني بسيطه، يعني ربما ممكن يصير عندي هم نفس الفكره، يعني المريض شويه يدوخ مرات قليله بس اقل بهواي من الكوداين. ايضا ممكن نوزيا وفوميتنج مثل الكوداين، ايضا كونستيبيشن ممكن يسوي مثل الكوداين، لان هو قلنا يعني هو ستراكشر ريليتد للاوبيويد. هنا أنا ايضا يعني بالاوفر دوز ممكن يصير عندي عصبيه، والمريض يتهيج ويقلق وينام. هاي بالدوزات اللي هي حيل عاليه. طبعا الماكسيموم دوز هذا مالته هو 120 ملغ. احنا بالعاده يجي حبوب يمكن 15 ملغ، فانت تعطي يعني 3 4 مرات ايش قد 15 في 4 60. انت ماكسيموم تقدر تسوي 30 ملغ 4 مرات باليوم. يعني الماكسيموم دوز هو طبعا 120 يعني ملغ بير داي. هذا ايضا يستخدم للدراي كف، يعني يسوي لي الكف سبريشن.
ايضا انا طبعا هذا ايفن هو يعني الابيوز مالته والريسبيرتوري ديبرشن مالته يعني النوزيا والفوميتنج اكيد اقل من الكوداين، ولكن هو ايضا بالدوزات العاليه اذا المريض ابيوزت يعني ياخذ هوايه جرعه عاليه جدا، فعادي يعني يكثر من ممكن يسوي ريسبيرتوري ديبرشن، ويعني ممكن يكون يعني دواء خطر حال الكوداين، بس شنو يعني بجرعه عاليه جدا. طبعا يجي من عنده قطرات توسيلار، هذا كل قطره يمكن بها 15 ملي جرام، ليش الحبايه 15، هاي كل واحد مل بها 15. فمثلا الدوز مالته خلينا نقول اذا هو للاطفال مثلا اللي هو جو السنتين مثلا نقول لك 2.5 الى 5، يعني اذا الجرعه مالته باع عليها 2.5 الى 5 ملي جرام 3 أو 4 مرات باليوم. فهنا انت تجي شلون تحسبه هنا بالقطرات، المل تقريبا 20 قطره، فانت اذا تاخذ مثلا نصها 10، ربعها 5، فتقدر تقول 5 قطرات للطفل. يعني هاي بس اعرف شلون تحسب الدوز اذا كان عندك قطرات. هو الدروب العفو ال 20 مل العفو ال 20 دروب تقريبا 1 مل، فتشوف تركيزه ايش قد. هسه هذا الواحد مل بيه 15، فهنا ننطي يعني خلينا نقول فد ربعها، يعني 5 دروبات 3 4 مرات باليوم للطفل اذا ردنا نتعامل به. هاي طبعا هاي مال سامرة سيديلار 15 ملي جرام، شوف الحبايه هاي مالته. هاي القطره السيديلار مال سامرة، شوف هاي كل واحد مل ب 15 ملي جرام اوف دكسوميثورفان. هسه نجي على الانذر كلاس اللي هو الاكسبكترنت. طلاب الفكره من الاكسبكترنت هي ادويه تزيد لي الووتر سكريشن بالريسبيراتوري سيستم، وبالتالي ايش راح يصير بالميوكس اذا اجاله مي اكثر؟ اول شيء يصير مور بالكي، يكبر حجمه، فبالتالي من واحد يقح يعني يطلع اسهل من ما هو يكون ثخين وما بيه مي. بس من بالاكسبكترنت اذا ريسبيراتوري سيستم، يعني هي فكرته انه يزيد الووتر كونتنت مال الميوكس، وبالتالي يكون اقل لزوجه. فاذا صار اقل لزوجه البلك مالته يكبر، وبالتالي القحه يكون الكف يكون افكتيف انه يخرج الميوكس. طبعا هي تشوف by increasing bronchial mucus production making secretion easier to remove through cuff or ciliary support، يعني هو يقلل الفيسكوسيتي بس مو هو يعني كماده دايركت، انما لا يخلي يزيد الووتر، نسبه الووتر بالميوكس، فبالتالي حجمه يكبر ويصير كثافته اقل، وبالتالي بسهوله يقدر بالقحه يخرج. طبعا هي الاكسبكترنت طلاب فكرته جايه من نظريه اصلا ضعيفه، فهي اصلا الاكسبكترنت هذا طبعا ذا اكزامبل اوف اكسبكترنت، يعني عندك الجويفيناسين، الابيكاكين والسكول، الامونيوم كلورايد، الستريك اسيد، صوديوم ستريت، يكون هن اكزامبل اوف اكسبكترنت. بس طلاب الفرع يدقون عليه ثواني بس اشوفهم يشرتون. عفوا اي تسمعوني؟ طلاب تسمعوني بس لانه تسمعوني اكمل؟ اي جود. فذني اكزامبل اوف اكسبكترنت، وعرفنا الفكره مالتهم. طبعا هي جايه من نظريه بانه انت اذا تسوي جاستريك اريتيشن فراح يصير ريفلكس
انه respiratory system يزيد الووتر سكريشن. هي هاي النظريه اللي فذني كلهن او معظمهن هي عباره عن emetic agent بسب ثيرابيوتيك دوز. بالحقيقه الاكسبكتورنت يعني هذني كليتن يعني شبه يعني فعاليتهم ضعيفه او ما بكو ايفيدنس. يعني هسه مثلا تقريبا الجويفيناسين هو الوحيد اللي عنده FDA approval انه هو يعني از اكسبكتورنت. فالباقيات يعني اخاف تشوفهن يعني ان نستخدمهم از اكسبكتورنت بس لا تتخيل انهم فعاليتهم عاليه او انه الايفيدنس بهم قويه. هسه خلينا نشوف هذا الساملين. هسه هذا الساملين بي دايفين هايدرامين. دايفين هايدرامين هو انتي توسيف لو لا؟ الدايفين هايدرامين انتي توسيف لو لا طلاب؟ هو الدايفين هايدرامين عنده FDA approval as انتي توسيف. احنا قلنا لكم كلاسات السنترال اكتين الاوبيويد والنون اوبيويد والانتي هيستامين. الدايفين هايدرامين هو انتي هيستامين وعنده اوفيشال ابروفال رسمي من الاف دي انه هو يستخدم از انتي توسيف. فهو انتي توسيف ترى. الامونيوم كلورايد شنو؟ والصوديوم ستريت شنو؟ هسه قلت لكم اكسبكتورنت دكتور. اكسبكتورنت. المنثول طبعا هو يعني خلوه فور فليفر بس هو ايضا ترى هو يعني هو ايضا توبيكال انتي توسيف. هاي بعدين نحكي بالاخير. هسه اريد واحد نناقش هاي بمنطقيه. هل هذه الكومبينيشنات منطقيه انه انا انطي انتي توسيف واكسبكتورنت؟ هو ليش اعطي لك اكسبكتورنت؟ انا اعطي لك اكسبكتورنت حتى الميوكس يكون اخف وليس الريسبيراتوري سيستم حتى انت من تقح يطلع يعني يطلع الميوكس حتى لا يسد لي ريسبيراتوري سيستم. فانا الفكره انه اخففه حتى اقدر اقحه ويطلع من الريسبيراتوري سيستم. فهل من المنطقي اني انطي انتي توسيف يعني انا امنع القحه واخفف الميوكس؟ Do you think this combination is logic؟ يلا طلاب اسمع من عندكم. هو اسمح لي هسه هو يعني افتهمنا انه انتي توسيف دراي كاف واضح يعني دراي كاف انه انت تعطي انتي توسيف. مثلا الساملين مثلا هذا احنا استعرضنا هو ده تشوفه مخلي لك بي انتي توسيف او حتى ذنك السابقات هسه البولموكودين نفس الفكره دكتور يعني يخلي لك بيك سبكتورنت ويخلي لك بي انتي توسيف. فدا اسال طلاب هل هذا الكومبينيشن هو منطقي؟ دكتور وياك. اي سرور تفضلي. دكتور هو راح يكبح القحة بس بشكل مو قوي يعني مجرد مهدئ يهدئها. لأن بعض الكيسات يعني يجي مثلا بعض الكيسات يجي عندنا مثلا قحة ناشفة وياها قحة بلغم يعني فننطي دراج. ماكو قحة ناشفة قحة هي قحة هو دي يقح. هو إذا أكو وياه بلغم جوا نقول له هاي دراي كاف. إذا أكو عفوا نقول له هاي ويت أو تشستي كاف. وإذا ماكو نقول له هاي دراي. هو راح يهدئ القحة. هو راح يهدئ القحة. والبلغم الجوا شلون غير اللي يطلع. هو الاكسبكتورنت فكرتها طلاب فكرة الاكسبكتورنت هي مو تسوي سبريشن. هي حتى يطلع هذا يعني الميوكس حتى يطلع. هاي فكرة الاكسبكتورنت. فطلاب اخر واحد ممكن نسمع رايه. هل هاي الكومبينيشنز هي لوجيك؟ طلاب هاي الكومبينيشنات نوت لوجيك وكون هي موجوده بالماركت فهذا لا يعني انه هي صحيحه. العلم ما يقول هيك. يعني هي ادويه موجوده من زمان ونستخدمها بس هي غير منطقيه لانه واحد عكس الشغل الاخر. بس حبيتكم تعرفون هاي المعلومه انه خبط الانتي توسيف والاكسبكتورنت والانتي توسيف بنفس هذه هو مو شيء لوجيك اصلا لان واحد شغله عكس الاخر. اي هذا الساملين. هسه احنا الساملين عرفا نستخدمه شنو فور دراي لو فور ويت كاف. احنا عرفا طبعا نستخدمه للسعال
يعني مقشع، يعني عرفا نستخدمه لهذا، يعني نستخدمه كمقشع، بس هو ترى بي انتي توسف، يعني نستخدمه للقحه اللي بيها بلغم مو للقحه اليابسه. هذا الاميدرامين هذا كان شراب اماراتي اكزاكتلي نفس الكومبوننت مال الساملين مال سامر، نفس الفكره. هيك هذا الهاي لينكس هذا شراب انجليزي مقطوع بنفس الفكره بدايفين هيدرامين وامونيوم يعني اكسبكترنت وانتي توسف. كاليمكس ايضا يمكن شراب حسب تصوري مقطوع بنفس الفكره ايضا نفس تقريبا كومبوننت مال الساملين. توسفين اكسبكترنت نفسه، فكلهن عباره عن يعني طلاب هذا الافدرين مال شنو؟ شو يسوي لنا الافدرين؟ شو يسوي لنا الافدرين؟ دكتور الاحتقان. ممكن، وايضا يسوي لي يلا الرابط الاول. اي هسه كان مسدود المايك المفروض يعني، وليش اريد ممثل مرحله وياي حتى ينبهني. اي نرجع على اي. فهنا الافدرين اوكي ديكونجستنت ايضا، ويسوي لي برونكو دايليشن لانه ايضا يشتغل على البيتا ريسبتور. طلاب هذا التوسيليت هو شراب مال اطفال، طبعا لو تلاحظ التراكيز كلها اقل، يعني انت مثلا الفينلفرين تلقاه بغير مكان شرابات 5 بال5 مل، هنا تلقاه 2.5. الكلورامفينرامين يعني نص 2 العفو، تلقاه بالادلت 2، هنا يخلوه 1 ملي جرام. الجليسرال جويكوليت هناك 100 هنا 50 وهكذا. فهذا يعني شراب مال التوسيليت مخصص للاطفال. طلاب عرفا التوسيليت ترى الاطفال الساملين والبالموكودين الكبار، بس الساملين نستخدمه للكسبكترنت للادويه العفو للدول يعني فور ويت كف، والبالموكودين والتوسيرام فور دراي كف. ايفن انه هي بها يعني كومبوننت يعني مكسر، بس احنا عرفنا هذا اللي بدنا نستخدمه. السولان هو ايضا شراب يعني مثل الاكزاكتلي مثل التوسيليت بس اماراتي، ايضا بجليسرال جويكوليت سبكترنت وكلورامفينرامين اللي هو يعني عنده انتي توسيف، وايضا درايفر يعني ريسبيراتوري يعني فلويد. وطبعا هو يستخدم كمهدئ حتى الطفل ينام، الفينولفرين حتى يوخر الكونجستشن. فهي هاي الشرابات دائما طلاب يخلون بها ديفرنت كومبوننت يعني. هذا الاكسيديل بالجليسترال جويكوليت وبالثيوفيلين. الثيوفيلين طبعا هو دواء مثل ما تعرف، هو يعني فور يعني يسوي لي برونكو دايليشن، والجليسترال جويكوليت هو اكسبكتورنت حتى يعني. فهذا ايضا نوبات اذا واحد شوي عنده خنقه يعني قحه وخنقه وياها، فممكن نعطيه الاكسيديل لانه هذا برونكو دايليتر ثيوفيلين. هذا طبعا طلاب هذا الاصلي مالته اللي هو البرونكيوم شركه فرر، نفس الاكسيديل مال سامرا، بس هذا يعني هذا خلينا نقول الاوريجينال مالته البرونكيوم، هيك اللفظ برونكيوم. توكسيدات خلينا نعبر هذا، شوف هذا كاتبين انتي توسيف. دextromethorphan عرفتوا مال شنو، اوكساميمازين والصوديوم بنزويت. هاي بعدين نرجع لهن يعني، بعدين نعلق عليهن. نعبر طلاب ادويه هواي. هسه طلاب خلينا نروح على هذا اكو دواء يمكن هسه حاليا مقطوع، اللي هي انتي هيستامين بروموتد از كف سايرب. هسه انا قلت لكم الالرمين ترى هو دواء عنده ابروفل از انتي توسف، بس ما عندي يعني كالرمين ومكتوب عليه مضاد للسعال، مع انه هو عادي يعني، هو اصلا شراب مال السعال. هنا أنا طلاب عندي ادويه هي انتي هيستامين، يعني هي انتي هيستامين فيرست جنريشن، وتنباع كاز كف سايرب. واحده من عندهم هو الاوكساميمازين، شراب طلاب اسمه توبلكسيل، يمكن هسه جزء مقطوع ما ادري، كان موجود عندنا يعني انا طاق له صوره. طلاب الصور اللي انا مخليها كلها صور انا طاقها بالصيدليات.
شوف هذا اوكساميمازين هو شراب مال قحه بفيرست جنريشن انتي هيستامين هو الاوكساميمازين، ويستخدم از انتي توسيف، يعني هذا مو مقشع، هذا حاله حال الكودايين والدكسوميثورفان، بس هو شنو؟ انتي هيستامين فيرست جنريشن. سكند جنريشن ما عنده انتي توسيف اكتيفيتي، ترى بس الفيرست جنريشن. اي طبعا طلاب يعني اكو امور مثلا الكوشنز، يعني السايد افكتس مال انتي هيستامين ترى هي معروف، وانت العفو مال الاي فيرست جنريشن انتي هيستامين، يعني انت لازم الكوشنز والسايد افكت لازم تحفظها ان كلهم نفس الشيء، يعني كلهم نفس الكلاس تقريبا. يعني انت هسه مثلا هذا ذني اثنين عندهم انتي كولينرجيك اكتيفيتي، فتباع السايد افكتس مالته والكوشن كله يتعلق بالانتي كولينرجيك. فمثلا السايد افكتس الاشهر مال فيرست جنريشن انتي هيستامين، وحده من عندها مثلا الالارمين وهذا التوبلكسيل، انه يسوي له دراوزنس، اوكي، البيشنت يصير ديس اورينتد دايخ، اوكي. ايضا ممكن يسوي له بليرد فيجن، ياثر على النظر، دراي ماوث، دراي ريسبيراتوري سكريشن، يورينري ريتنشن، هاي كلها سايد افكتس فور انتي كولينرجيك اكتيفيتي. هذا اتباع الانتي كولينرجيك سايد افكتس كلها تتسطر هيك. وايضا الكوشنز، شو وقت عندنا كوشنز مثلا بالانجل جلوكوما، لان الانتي كولينرجيك اكتيفيتي تورز ذا جلوكوما. ايضا عندي مثلا بالبروستات، بالكارديوفاسكولار ديزيز بيكوشن يسوي تاكيكارديا، بالهايبرتنشن، بالهايبرثايرويدزم، وذن يكون التاكيكارديا تورز ذم، وذن الانتيكولينرجيك يسوون تاكيكارديا، وهكذا. فطلاب انت يعني ذن السايد افكتس مال، يعني من فضلك مال الانتيكولينرجيك احفظها، انه ما راح تستخدمه كل ساعه جايتك بدوه. يعني هسه تروح على ترايسايكل انتي برسنت، بس يقول لك عنده انتيكولينرجيك تسطر السايد افكتس وتسطر الكوشن. فمن فضلك راجع الكوشنز والسايد افكتس مال الادويه اللي بيها انتيكولينرجيك اكتيفيتي. هذا طبعا each will contain 0.33 ملغ اوف اوكساميمازين. اي تفضل دكتور بلزح، بس عندنا محاضرة هسه 11:30 غير مالي. يا ماده انا يا ماده عضوية دكتور. مال عضويه. اي نعم. اي طبعا طلاب انا بصراحه ما ادري، انا على بالي بس احنا السريريه، ولذلك كان ما اجينا ربع ساعه، اجت ربع ساعه حتى يجون اكثر، ما ادري، انا على بالي بس احنا. زين طلاب من فضلكم يعني تعالوا ورا المحاضره، هو ما باقي لنا يعني، بس حكي جدا مهم وجدا يفيدك بالصيدليات. فمن فضلكم كملوا المحاضره. ثيرد كلاس اللي هي الميوكوليتكس. طبعا اتس فيري كونفيوزنج، يعني طبعا الفرق بين التيرم مال الميوكوليتكس والاكسبكترنت مو ذاك الفرق الواضح. هنا بالحقيقه اثنينهن يؤدن بالنتيجه النهائيه، يخلي يعني الهدف انه يخلي البيشنت to expel the mucus. بس الاكسبكترنت من المفترض انه هي زيد الووتر كونتنت اوف ذا ميوكس، بحيث الفوليوم يزيد والفيسكوسيتي تقل، بانه صار بها مور ووتر اكثر. اما الميوكوليتكس فهي لا، فالميوكوليتكس اتس ورك دايركتلي اون ذا ميوكس، تشتغل قبل على الميوكس exactly on bisulfide bridge between ميوسين مونيمر والميوسين، واحد من اهم الكومبوننت مال الميوكس الميوسين. فتغير البايو فيزيكال بروبرتيز اوف ذا ميوكس، تخليه ليس فيسكس، وبالتالي ممكن انه يخرج اسهل. اما الاكسبكترنت فهي تروح على الجسم نفسه، تخليه يفرز مور ووتر تو ذا ميوكس، فبالتالي يصير ليس فيسكس. يعني هنا بالاخير الفيسكوسيتي تقل، يعني ات بوث كلاس، بس الطريقه تختلف. هذا البوينت الاخر طلاب الاكسبكترنت تند تو بي انه تكون بال نوعا ما بالاو تي سي ميديكيشن مال الكاف والكمن كولد، بس ما تكون الاكسبكترنت عاده بالامراض الكرونيك ديزيز. اما الميوكوليتكس لا، يعني فور كرونيك يوز، مثلا ابو السي او بي دي او ابو السيستيك فايبروسيس، امراض يعني واحده من مشاكلها انه اكو يعني وجود ثيك ميوكس فور يعني لمده يعني مزمنه، يعني او كرونيك بريسنس اوف
ثيك ميوكس. فهنا أنا بالكرونيك ديزيز دائما نحاول نستخدم الميوكوليتكس وليس الاكسبكتورنت. هاي يعني فروقات رئيسية حسيت أنت لازم تعرفها. المولكيولز ايش عندنا بالميوكوليتكس؟ عندنا برومهكسين والامبروكسول والان اسيتالسيستين، الكاربوسيستين، الميثيلسيستين والاردوستين. طلاب اللي يردكم تعرفوا بانه الامبروكسول هو الميتابولايت مال البرومهكسين، يعني فين يعني شيء واحد تقريبا. قلنا الميكانيزم شلون تشتغل. طبعا جماعه الانسستين وهاي بالاضافه الى انه work on disulfide bridge، ايضا عندهن mild anti inflammatory effect وعندهن انتي اوكسيدنت افكت، فربما هاي ايضا تساهم بتقليل الاوكسيديف ستريس اللي موجود العفو بالريسبيراتوري 3. طبعا كلهن ذني يعني بيهن يسوون مشاكل بالجي اي تي، وبيهن كونترا انديكيشن بالاكتيف بيبتيك ألسر. يعني جماعه اي واحد عنده يعني قرحه، فهنا ما نحاول نعطيه ميوكوليتكس، الميوكوليتكس. هذا الشيء طبعا طلاب دا احكي بس الامور الميجر. موجود على شكل شراب، بس هذا بايسلفون وشكل تابلت. شوف هذا البايسلفون اصلي مال شركه العفو البراند مال شركه بويرينجر. الحبايه تجي ام 8 ملغ والسايرب يجي ابو 8 ملغ بير 5 مل. ايضا من عنده يجي بايسلفون ايضا يجي انجكشن. طبعا هذا اكثر شيء يستخدم بالعمليات حتى مال الريسبيراتوري سيستم، يعني مو كلش احنا نتعامل وياه بس يعني هي كدوزج فورم موجود. بايسلفون برومهكسين انجكشن بالعمليات مال الريسبيراتوري سيستم اذا يردون يقللون الفيسكوسيتي مال الميوكاس. ايضا موجود مال سامر نسميه سلفودين. هذا الحبايه اشوفهم 8 ملغ، طبعا تنطيب يعني مرتين باليوم. هذا البايسلفون الشراب ايضا طلاب، هذا البايسلفون الشراب، بس لو تلاحظ اكو اختلاف، يمكن ذاك كان 8 بال5 مل، هذا 4 بال5 مل. فهنا طلاب احنا ننتبه على الدوز وننتبه على الدوز بير مل ايضا، يعني من نتعامل ويا الادويه ممكن التراكيز تختلف. بس هذا حتى نحكي سريع شيء بسيط. اوكي طلاب، هذا الامبروكسول صراحه يعني ما نريد نحكي به هواي، لان هو اكزاكتلي نفس الكلام على البرومهكسين، لان هو هذا الميتابولايت مال البرومهكسين. فكل الكلام طبعا اللي ينطبق على السلفودين او البرومهكسين ينطبق على الامبروكسول. هذا البراند مالته اسمه ميوكوسلفان، هذا الشراب مالته الميوكوسلفان ايضا نفس الفكره. هذا طبعا الراينوثايول، هذا كاربوسيستين. طلاب انا شكو صوره طاقها، يعني انا طاقها يعني بالصيد، يعني مو صور، هاي صور مو من النت، هاي صور من الصيدليات يعني. فهذا الكاربوسيستين هذا ميوكوليتكس، ونفس الكلام ينطبق ايضا على البرومهكسين، انه هذا كونترا انديكيشن بالاكتيف بيبتيك ألسر، والسايد افكتس مالته قوي يكون شوي على الجي اي تي. هنا طلاب قبل هذه احنا يعني انا قلت كلمه يمكن اخاف افتهمتوها خطا، قلت انه السلايدات قديمه. صحيح السلايدات من 2018 بيها ادويه يعني ربما هسه انقطعت مو لانه قديمه، يعني انقطعت، لا هي جت فتره وانقطعت، فتره الاخت ترجع. فاحنا بالنسبه لكم اذا على الباوربوينت ما يهم وين تقرون، بس قصدي يعني تقرون على هذا او على ذاك. اذا الدواء ما داخل عندكم، يعني ما يعني انا بالنسبه اذا تقرون على هذه السلايدات والدواء ما مأشر لكم انه تحفظوه، فما تجي تحفظ الكوشنز والسايد افكتس والكونترا انديكيشن مالته، لا انت تلتزم باللي نزل لك اياه. بس هاي كمعلومه يعني حلوه تعلمها. فهذا قلنا الكاربوسيستين ميوكوليتكس. خلينا نروح بعد ايضا سريعا. اكو طلاب عندنا الهيربس اليوز فور كف، عندنا 3 يعني اختاريت لكم اياها، اكثر شيء موست كمان موجوده بالصيدليات بالعراق، اللي هو الثايم، الزعتر، برايموليل، زهره الربيع، والاي في ليف اللي هو طبعا البلاب اسمه. هذين اذا تروح على اليوروبيان ميديسين ايجنسي
وتروح اكو على فد بارت من عندنا اسمه كوميشن فور هيلث كير برودكتس، راح تلقى لك يعني كاتب لك عليها. ذني ثلاثه طلاب يستخدمن للويت كف، للبرودكتيف كف، يعني اتس نوت فور دراي كف. هذا اللي شفته انا مكتوب بالميديسن دراج ايجنسي. ربما هم طبعا يعني يكتبوا لك عليها يعني غير امور. هذا طبعا هذا البروسبان هو ايفي البلاب، هذا مشهور موجود بالصيدليات. هذا البلاب هذا هو اصلا اسمه البلاب، دار الدواء الاردنيه. اوكي. الميليروزم طلاب هو ثايم، هو زعتر. اوكي. كلها فور ويت كف، كلها فور ويت كف. هذا طلاب انتبه عليه، اريدك تفرق بين الاسم. هذا اسمه برونشيكم، بينما اللي استعرضته اللي كان بجويفيناسين وثيوفيلين كان اسمه برونكيوم. فهواي طلاب يعني فهواي صادر يعني شوي ما يعرف يخبط بالاسم. هذا اسمه برونشيكم، ذاك اسمه برونكيوم. هذا طبعا البرونشيكم هو بثايم وبرايمولا، ايضا يستخدم فور مع شركه سنوفي ايضا فور ويت كاف. هذا هاي الاتش، يعني هذا ايه طلاب، هاي مجرد يعني نفس الفكره، مجرد استعرض لكم هاي بس صعب قبل اي. خلينا نحكي امور اهم. طلاب الديمالسنت هاي مواد فكرتها بانه احنا قلنا بانه اذا الكومبوننت مال الكاف وحده بانه اكو ريسبتر على طول الريسبيراتوري تراكت. هاي ريسبتر سنس ذا الفيزيكال والكيميكال، يعني خلينا نقول تتحسس من المواد الفورن سواء الفيزيكال او الكيميكال، وترسل اعازات للكاف سنتر بالبرين. فذني وظيفه الديمالسنت، يعني يعتقد بانه هي شلون تسوي مثل الكفر، شلون تغطي تهدئ هاي الريسبترز، يعني فشي فيزيكال بحيث ما تتعرض للإريتنت. فبالتالي يعني هيك وظيفته. فاذا انا هدئنا الريسبترز الكف يعني ممكن يقل. فاشهرهم طبعا هو الجليسرين والعسل، الجليسرين والعسل، هذا اللي تعتبر ديمالسنت. انا هذا الدواء شايفه بالصيدليات بالعراق، ما اعرف اذا سنجوز مقطوع او لا. هسه شوف هذا تبع الكومبوننت مالته، شوف هاي الجرع مالته والهاي الكومبوننت ايش 5 مل بيش قد بجليسرين، وهذا بالعاده يكون ذني يعني سيف وامينات وما به شيء، يعني اصلا جست سوذنج افكت يعني مجرد ترطيب المنطقه. ترطيب المنطقه يؤدي الى انه تخليها less responsive to the irritant. هاي فكره. طبعا اكو كلاس اخر انا ما ذكرته اللي هو يسموه topical antitussive. التوبيكال antitussive هاي عباره عن كنفر ومنثول يتخلى على الركبه وعلى الصدر، يعني دهن. اوكي. هذا المنثول ايضا من يستنشق ايضا يعتقد يعني الى درجه كبيره بانه هو ياثر على الريسبيراتوري كفس يعني بالريسبيراتوري تراكت ويقلل من الكف. فايضا هي ادويه صراحه يعني ابروفد، وهاي بس انا ما مخلي لكم اياها بالسلايدات. يعني نسميه توبيكال، يعني هذا منبلع احنا نخليه على الركبه وعلى الصدر ويقلل لنا الكف. هسه طلاب نجي نحكي على الموضوع البريجننسي والكف والهاي. طلاب بالنسبه للكف والبريجننسي وهاي، طبعا I want you to let you important things. طلاب احنا بالبدايه مثلا بالبدايه احنا مو يعني احنا هو الكاف يعني مو اي بريجننسي جت بيها كاف احنا نشجع. احنا بالبدايه نحاول يعني صراحه نسوي ريفيرال، لكن احنا عندنا بنفيت ريسك ريشيو، نشوف هل الكف قوي، هل ياثر كلش على صحته، هل هو الى قوي يعني ممكن يسوي حتى اسقاط بالجنين. هاي كلها احنا امور نحسبها. فاحنا بالنسبه لنا مثلا از انتيتوسيف ايش عندي اني المشهورات؟ عندي كوداين، ديكسوميثورفان و دايفين هايدرامين. قلنا هذا يعني انتي كولينرجيك، ايضا هو انتيتوسيف. فانا بالنسبه لي عندي طبعا انا ثلاثه اقدر انطيهن اذا حسيت يعني انه علاج الكف هو افضل من ترك الحاله. ثلاثه انا اقدر انطيهم،
ولكن انا اللي عندي الامن هو الدكسوميثورفان والدايفينهايدرامين، يعني الالرمين هو يعني اتس مور سيف ذان كوداين بالبريجننسي. فاذا اضطريت اقدر اعطي دكسوميثورفان، اقدر اعطي دايفينهايدرامين. الكوداين طبعا الكوداين هو ممكن اعطى، بس هو مو كارثه يعني، بس اريدك تعرف هو مو تيراتوجينيك، يعني مو اذا الفيميل بلعتها ها هي انا انقلبت الدنيا وجيني الشوه، لا، بس هو اولا مقارنه يعني خلينا نقارنه بالدكسوميثورفان. يعني هو احنا اتفقنا بانه هذا اوبيويد وهذا نون اوبيويد. هذا اوبيويد، فهذا اول شيء الريسك انه كاز يعني انه مال فورميشن بالفيتس بالفيرست ترايمستر اكو ريبورتس، بس هي رير، يعني هي رير موجوده بس رير. بالنسبه اذا مثلا استمريت انطبي بالسكند ماكو كلام، يعني ماكو فد هواي كلام عليه. بالثيرد ترايمستر انا ممكن يعني اذا ظلت الفيميل تاخذه لفتره، فاني عندي تصير شغلتين. يصير عندي العفو ممكن ريسبيراتوري ديبرشن بالفيتس، يعني something serious، او ممكن انه ممكن لا انه اول ما يجي الطفل يصير بي withdrawal. احنا قلنا هذا اوبيويد، يعني اذا من يتعلم على الجسم تقطع فتره يصير عندك withdrawal symptoms. فممكن انه الفيميل اذا استخدمتها بالترايمستر الثالث وظلت عليه فتره لمده من الزمن، فمن يصير ديليفري يجينا البيبي عنده اعراض مال withdrawal مال كوداين. اوكي، فهاي المشاكل اللي تصير. فطبعا هو الدكسوميثورفان كنا هو امن من عنده على البريجننسي. بالنسبه للاكتيشن هن على ذني 3 مواد. الكوداين ممكن يعني اكو ريبورت انه ممكن يسوي نعاس عند الطفل. الدايفينهايدرامين، الدكسوميثورفان نوعا ما امين يعني نوعا ما امين باللاكتيشن. اما الدايفينهايدرامين فيعتقد انه يعني ممكن يقلل كميه الحليب، فشوي نتحذر من عنده اذا كانت كميه الحليب عند المذر قليله، فممكن هذا يجي يقللها بالزايد ويسوي لنا مشكله. اي طبعا طلاب انا هنا يعني دا احكي عن شيء انه انا مضطر انطي، يعني انا هنا يمكن انا حكيت بالجروب مالتي، هنا انا اوازن، اي هاف ريسك بنفيت ريشيو، يعني مو انه اني راسا انطي وراسا ما انطي، اشوف شنو الحاله تستاهل، شنو المرض، جزء السلف ليميتنج يعني. فانا صراحه ما اريد اخذ وقتكم بهذا الموضوع، كنت بدي احكي بعد، بس خليني بس اعلق خلعوف حاليا. طبعا اكو كلام ما قدرت اقوله هوايه، بس خلينا نجي على الشغلات المهمه الاخرى. طلاب بالنسبه للتشيلدرن، هنا اكو عبارات مهمه جدا اريدك تسمعها. اولا بال2000 اولا تقريبا الاف دي اي تقول الاطفال اللي عمرهم جوا السنتين، انتبه، الاف دي اي يعني فود اند دراج ادمنستريشن بالولايات المتحده الامريكيه، تقول الاطفال اللي عمرهم سنتين لازم ما ياخذون ادويه كف وكمان كولد اللي بيها ديكونجستنت واللي بيها انتي هيستامين. جوا السنتين ما ننطي، هاي رقم 1. هذه بامريكا بالولايات المتحده الامريكيه. ايضا الاف دي اي شو تقول انه اي شخص عمره جول 18 سنه ما ياخذ كوداين، اوكي. هاي بالنسبه للفود اند دراج ادمنستريشن، يعني المفروض اي شخص جول 18 ما يفروض ما ياخذ كوداين، ونقول له هذا كونترا انديكيشن. بالنسبه الى اكو طبعا من تقرا بالبي ان اف اكو ام اتش ار اي، اوكي، ام اتش ار اي، واللي هي طبعا يعني هي الاف دي اي فيرجن اوف يونايتد كينجدوم. اوكي، يعني هناك هي طبعا مختصر هي طبعا استغفر الله، مختصر هي regulatory agency medicine، اي ام اتش ار اي medicine and healthcare product regulatory agency. هاي هي الاف دي اي فيرجن، يعني الاف دي اي فيرجن يعني مثل الاف دي اي بامريكا، بس هاي بريطانيا. هاي ايضا تصدر ستيتمنت. فهاي شو تقول هسه؟ هذا ماخذ انا كوبي بيست من البي ان اف مالتكم. تقول الاطفال هناك الاف دي اي تقول جوا السنتين، هنا لا، هنا تقول اطفال جوا 6 سنوات ما نعطيهم اوفر كاونتر دراج اللي تحتوي على ذن المواد، اللي هي طبعا تشوفين ان الانتي هيستامينات والاكسبكتورنت والهاي كلهن ذني ما تقدر تعطيهم.
هذا اللي هو جوا ال6 سنوات. اما تقول بين ال6 وال12 فاني يعني اقدر يعني انطيهن اذا استوفت الشروط، ولكن على انه انا ما يعني ما تكون اكثر من 5 ايام، وما ادمج اكثر من شراب. هذا اللي هم بين العفو بين ال6 وال12، وجوا ال6 ما انطي. هذا بالنسبه لل MHRA. اما ال FDA تقول جوا السنتين. زين، المصنعين هم بامريكا طبعا ال FDA قالت جوا سنتين، هم كتبوا باللفلت جوا الاربعه. فطلاب احنا باختصار، انا ليش اقول لك هذا الكلام؟ هسه انت اذا تروح للصيدليات يعني راح تلقى ادويه هم الصيدلي يعطيها وهم اللفلت بيها جرعه للاطفال. اوكي، يعني احنا يعني ما كلش صراحه بالعراق ملتزمين بعدنا بالريكومنديشنز، بس انت لازم تعرف الصحيح. هو صحيح احنا اكو عندك توصيتين، توصيه من الاف دي اي وتوصيه من الام اتش ار اي، بعد انت حسب شوف يعني المن تريد تتبع. اوكي، هن المفروض احنا ما ننطيهن. هسه نجي على السؤال الاخر اللي هو يمكن هاي اهم كلمه يمكن اريد اقولها بهاي اللكتشر كلها. طلاب، كل ادويه الكف اوكي يعني بجميع مسمياتها ترى الافيدنس بها ضعيفه. يعني شنو؟ يعني لا يعني لاكو دواء انت تحلف عليه بانه هذا يعني قوي وراح يشتغل على البيشنت. ترى الادويه كلش ضعيفه، يعني الافيدنس انه هي تشتغل ضعيفه ترى كلها. فبالتالي وخصوص يعني هم اللي ليش شالوها من الاطفال وهاي يعني شافوها شبه هي والبلاسيبو سويه، وبها سيريس سايد افكت صارت. فقال لك الاطفال لا ما ننطيها، لان يعني الافيدنس هي بها كلها ضعيفه وخصوصا بالاطفال. فطلاب كل الادويه كل الادويه على الاطلاق يعني سبكترا تدخل سبكترا كلها انشمرت، يعني بقى بس الجويفناسين عنده يعني موافقه. فطلاب كل ادويه الكف هي ادويه يعني الافيدنس انه هي تشتغل زين ترى ضعيفه. فمن توقف بالصيدلي حتى لو دواء غالي، حتى لو شركه اصليه، لا تتوقع بانه انت يعني نط دواء قوي او سحر او فد شيء. فيعني هو يعني هذه وضعيه ادويه الكف. طبعا انا اكو ملايين الامور اريد احكيها اخرى، بس للاسف يعني هو صراحه ساعه يعني وقت. انا هاي اول مره اعطي محاضره ساعه، انا قبل كنت اشرح المختبر ساعتين ما اوقف يعني. ثانك يو فور يور كايند listening، واتمنى تكونوا قد استفاديتوا. طيب do you have any question؟ British National Formulary. فاكيد من انت هسه انا هسه يعني اللي كان موجود بالمحاضره الاولى استعرضت ادويه مثلا بنزوناتيت، هذا بريفرال اكتنج يعني انتي توسف، هذا ما موجود ببريطانيا، موجود بامريكا. فانت لا تفتح كتب امريكيه راح تلقاه، زين تفتح بي ان اف ما تلقاه، والعكس صحيح. هسه هذا الامبروكسول ولا ما اعتقد مسجل بالولايات المتحده الامريكيه، يعني ما يجيبوه بالطاري. فاكو احنا نوبات، احنا بالعراق نوبات نجيب ادويه يعني منا ومنا ومنا، فاعتيادي انه احنا يعني ما نلقاهن كلهم بالبي ان اف او فد شيء.